يعني هاي جريمة، طفله 4 سنوات وواحدة 3 سنوات، يعني تغتصبونها، وبعدين ليش قتلتوها؟ غزل الطفلة اللي المفروض يكون مكانها الروضة أو تلعب ويا أطفال المنطقة، عاشت يوم صعب على أكبر شارع. غرقت البنية، يصير علي عمو عمو، ما طلعها. طلعت تلعب وبأمان الله ويا صديقاتها، ما كانت تعرف اكو وحوش المخدرات جردتها من إنسانيتها. ثلاث شباب اغتصبوا طفلتين لتعاطيهم المخدرات وشربهم الخمور. راقبوا خطواتها، خطفوها، ضربوها، احتجزوها، اعتدوا عليها بوحشية وشمروها بمبزل مي راكد، عافوها تصارع الموت اللي ما ضاقت طعم الحياة. القوات الأمنية وبأقل من 72 ساعة حاصروا الجناة وألقوا القبض على المتهمين الثلاثة، والرأي العام الآن يضج ومطالب بإنزال أقصى العقوبات بحق حيوانات لا دين لا عقل لا غيره.